إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليماً كثيراً. أما بعد، أيها المؤمنون، اتقوا الله وعظموه، اتقوا الله تعالى وعظموه وأطيعوه ولا تعصوه، واعلموا أن ما بكم من نعمة فمن الله، وأن مردكم إلى الله، وأن حسابكم على الله. الله الذي خلقكم ثم رزقكم ثم يميتكم ثم يحييكم، فمن عمل صالحا فلنفسه. لا تتكلم يا شيخ. فمن عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها ثم إلى ربكم ترجعون. أيها المسلمون، في زمن الفتن وتقلب الأحوال وانتشار المحرمات وقلة المعين على الطاعة، يصيب الإنسان نوع من الفتور في طاعة ربه سبحانه، يصيب الإنسان نوع من الفتور في عبادة الله جل وعلا التي ما خلقه الله إلا من أجلها. قال سبحانه: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. فربما قصر العبد في حق ربه، وربما ضعف عن الطاعات أو وقع في شيء من المحرمات، ويشعر أنه متذبذب في العبادة لا يستطيع أن يستقيم عليها، يجتهد يوما ويفتر يوما، يصبر عن المعصية يوما ويقع فيها في اليوم الذي بعده. إذا اجتهد في حضور صلاة من الصلوات تخلف عن الصلاة التي بعدها، وهكذا، ويشعر بثقل العبادة ويشعر بالفتور في الطاعة، ولا يدري ما هو السبب ولا يدري أين العلاج. وسأذكر في هذه الخطبة بإذن الله أهم أسباب الفتور في العبادة، ومن تجنب هذه الأسباب وجاهد نفسه في علاجها وجد سهولة العبادة، ووجد النشاط في الطاعة، بل ووجد التلذذ فيها بإذن الله. السبب الأول أيها المؤمنون، السبب الأول من أسباب الفتور في العبادة هو إهمال الدعاء والغفلة عن الدعاء. ولا بد للمسلم أن يكثر من الدعاء، وأن يلح على ربه، أن يعينه على العبادة، وأن ينكسر بين يديه، وأن يظهر فقره إليه، ويسأله بقلب حاضر منكسر أن يعينه على العبادة، وأن يحبب إليه الطاعة. ومن تخلى عن الدعاء هلك، ومن ترك الاستعانة بالله خذله الله. إذا لم يكن عون من الله للفتى فأول ما يجني عليه اجتهاده. ولقد شرع لنا ربنا سبحانه أن نقرأ في كل ركعة من ركعات الصلاة بفاتحة الكتاب، التي فيها قوله سبحانه: إياك نعبد وإياك نستعين. وقد كان النبي صلى الله عليه وسلم كان كثير الدعاء كثير الإلحاح على ربه، يسأله العون على عبادته. فكان من دعائه: اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. وكان من دعائه: يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، أصلح لي شأني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين. فاجتهد في الدعاء يا عبد الله، اجتهد في الدعاء ولا تغفل عنه ولا تزهد فيه،
فلا يمكن أن تنشط في طاعة الله إلا بعون من الله. قال حذيفة رضي الله عنه: ليأتين على الناس زمان لا ينجو فيه إلا من دعا كدعاء الغريق. ليأتين على الناس زمان لا ينجو فيه إلا من دعا كدعاء الغريق. فيا من فتر في الطاعة ويا من كسل عن العبادة، لا تغفل عن دعاء ربك والإلحاح عليه والانكسار بين يديه سبحانه، فنعم المعين هو. السبب الثاني من أسباب الفتور هو فعل بعض المعاصي والمحرمات. فإن للمعصية شؤما على صاحبها، ومن شؤم المعصية عباد الله أنها تثقل الطاعات وتقسي القلب وتصده عن العبادة وتمنع من التلذذ بها. ولقد ذكر الإمام ابن القيم رحمه الله أن للمعصية آثاراً على صاحبها، فذكر أن من آثارها حرمان العلم. قال رحمه الله: فإن العلم نور يقذفه الله في القلب، والمعصية تطفئ ذلك النور. وذكر أن من آثار المعصية حرمان الرزق. قال صلى الله عليه وسلم: إن الرجل ليحرم الرزق بالذنب يصيبه. وذكر أن من آثار المعصية يا عباد الله أن العاصي يجد ظلمة في قلبه يحس بها كما يحس بظلمة الليل، فتصير ظلمة المعصية لقلبه كظلمة الليل لبصره. وكلما كثرت المعاصي ازدادت هذه الظلمة وانطفأ نور الطاعة. وذكر رحمه الله أن من آثار المعصية حرمان الطاعة. يا من فتر عن الطاعة، يقول ابن القيم أن من آثار المعصية حرمان الطاعة، فهي تحرم من الطاعات وتصد عنها وتثقلها على من أراد فعلها. جاء رجل إلى الحسن البصري رحمه الله وقال له: يا أبا سعيد، إني أبيت في الليل معافى، وأحب قيام الليل وأعد طهوري، فما بالي لا أقوم لقيام الليل؟ قال: قيدتك ذنوبك، فمن عصى الله جل وعلا حرمته هذه المعصية من طاعة الله سبحانه. السبب الثالث من أسباب الفتور في العبادة هو مصاحبة الغافلين الفاترين، والإكثار من مجالستهم، فإن مجالستهم لها تأثير كبير على القلب. ولا بد للمرء أن يتأثر بمن يجالسه فيجانسه حتى يصير كأنه هو. قال بعض السلف: اعلم أن المجانسة تكون بالمجالسة. إن جلست مع المسرور سررت، وإن رافقت الغافلين غفلت، وإن جلست مع الذاكرين ذكرت، وإن صحبت أموات الدين مات الدين في قلبك. فيا من يشتكي الفتور في العبادة، تأمل في جلسائك، وانظر في رفقائك، ودقق في أخلائك، فإن لهم تأثيرا عليك من حيث لا تشعر. قال صلى الله عليه وسلم: المرء على دين خليله، فلينظر أحدكم من يخالل. ولقد أمرنا ربنا سبحانه وتعالى بصحبة الأخيار ليكونوا عونا لنا على طاعة ربنا. قال سبحانه:
واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا. وقد قال صلى الله عليه وسلم: لا تصاحب إلا مؤمنا. وقد أدرك السلف رحمهم الله أدركوا أهمية هذا الأمر فكانوا لا يجالسون إلا من يعينهم على الطاعة ويحذرهم من المعصية. قال مالك بن دينار رحمه الله: إنك إن تنقل الحجارة مع الأبرار خير لك من أن تأكل الحلوى مع الفجار. إنك إن تنقل الحجارة مع الأبرار خير لك من أن تأكل الحلوى مع الفجار. أقول ما تسمعون وأستغفر الله سبحانه لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله الذي خلقنا لعبادته ومن علينا بتوحيده وأرسل إلينا خير أنبيائه ورسله، وأصلي وأسلم على عبده ورسوله محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد عباد الله، فإن من أسباب الفتور في العبادة هو تغليب جانب الرجاء على جانب الخوف، وهذا من أعظم أسباب الفتور والكسل عن الطاعات. ولكن ينبغي للمؤمن أيها المؤمنون أن يكون خوفه ورجاؤه سواء، فيخاف من ربه أن يعصيه كما يرجوه إذا أطاعه. ينبغي للمؤمن أن يكون خوفه من النار عظيماً كما يكون رجاؤه في دخول الجنة عظيماً. ينبغي للمؤمن أن يوازن بين الخوف والرجاء حتى ينشط في عبادة ربه سبحانه. وكثير من الناس اليوم يغلبون جانب الرجاء على جانب الخوف، فيستشعرون دائما أن الله غفور رحيم، ولكنهم لا يستشعرون أنه شديد العقاب، ويستشعرون دائما أن الله يعفو، ولكنهم لا يستشعرون أن الله يغار. ويحفظون آيات الرجاء وأحاديث الرجاء ويرددونها دائما في مجالسهم، ولكنهم يتجاهلون آيات الوعيد ويتغافلون عن أحاديث الوعيد. وهذا من أسباب الكسل عن الطاعة ومن أسباب الوقوع في المعصية. وليس هذا هو هدي السلف، بل ليس هو هدي النبي صلى الله عليه وسلم، وليس هذا هو منهج القرآن. قال عمر بن الخطاب رضي الله عنه: لو نادى مناد من السماء يا أيها الناس إنكم داخلون الجنة جميعا إلا رجلا واحدا لخفت أن أكون أنا هو. ولو نادى مناد يا أيها الناس إنكم داخلون النار جميعا إلا رجلا واحدا لرجوت أن أكون أنا هو. فينبغي للمسلم أن يكون خوفه عظيما كما يكون رجاؤه عظيما. فاحذروا من تغليب جانب الرجاء على جانب الخوف، فإنه يؤدي إلى الفتور في العبادة والكسل عن الطاعة. ومن أسباب الفتور يا عباد الله، من أسباب الفتور عن طاعة الله جل وعلا عدم الإكثار من ذكر الله سبحانه، فإن ذكره غذاء للقلب، والقلب هو الذي يحرك الجوارح إلى طاعة الله. قال صلى الله عليه وسلم: ألا وإن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله، وإذا فسدت
فسد الجسد كله ألا وهي القلب. فيا من يريد أن ينشط في عبادة ربه سبحانه، عليك بذكر الله، عليك بملازمة الذكر دائما وأبدا. لا يفتر لسانك عن ذكر الله، فإن للذكر تأثيرا عجيبا على الذاكر، ينشطه في العبادة ويذيقه حلاوة الطاعة ويطرد عنه الشيطان ويسهل عليه الأعمال الصالحة. قال الله تعالى: ألا بذكر الله تطمئن القلوب. وقال صلى الله عليه وسلم: مثل الذي يذكر ربه والذي لا يذكره مثل الحي والميت، ومن أهمل الذكر وغفل عنه تسلطت عليه نفسه وتسلطت عليه الشياطين، فثقلت عليه العبادة وشقت عليه الأعمال الصالحة. قال الله جل وعلا: ومن يعش عن ذكر الرحمن نقيض له شيطانا فهو له قرين وإنهم ليصدونهم عن السبيل ويحسبون أنهم مهتدون. أي أن من يعرض عن ذكر الله يجعل الله له شيطانا يغويه ويوسوس له ويضعف همته ويصده عن سبيل ربه. فعليكم بملازمة الذكر، أكثروا منه بالليل والنهار، فإنه دواء غفلتكم وعلاج فتوركم. عليكم بذكر الله سبحانه، فإنه سبب فلاحكم. قال الله تعالى: واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. ومن أسباب الفتور في العبادة يا عباد الله، من أسباب الفتور في العبادة نسيان الموت والغفلة عن الموت. ومن غفل عن الموت غفل عن العمل وغفل عن الدار الآخرة، وتعلق قلبه بالدنيا. والإكثار من ذكر الموت سبب عظيم من أسباب النشاط في العبادة. ولهذا قال صلى الله عليه وسلم: أكثروا ذكر هادم اللذات. وقال صلى الله عليه وسلم: زوروا القبور فإنها تذكرنا الآخرة، أي أن العبد لا بد له أن ينسى الآخرة. زوروا القبور فإنها تذكرنا الآخرة. فتذكر الموت يا عبد الله، تذكر الموت ولا تغفل عنه. تذكر الموت حتى تنشط في العبادة، حتى تنشط في طاعة ربك جل وعلا. ما تدري لعلك تموت بعد يوم أو بعد يومين، وما تدري لعلك تموت في هذا اليوم، وما أدراك لعل الموت قريب منك وأنت لا تشعر. فتذكر الموت دائما، فإنك لست بمخلد. أكثر من ذكر الموت حتى تستعد للآخرة وتستعد للقاء الله وتتخلص من الذنوب والمعاصي قبل أن يهجم عليك هادم اللذات. أكثر من ذكر الموت، فإنه علاج غفلتك ودواء كسلك وفتورك. قال بعض السلف رحمه الله: من أكثر من ذكر الموت أكرم بثلاثة أشياء: تعجيل التوبة، والقناعة في المعيشة، والنشاط في العبادة. ومن نسي الموت عوقب بثلاثة أشياء: تسويف التوبة، وعدم الرضا بالمعيشة، والتكاسل في العبادة. أسأل الله جل وعلا أن يحبب إلينا وإياكم الإيمان، وأن يزينه في قلوبنا، وأن يكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان. أسأله سبحانه وتعالى أن يثبت قلوبنا على دينه، وأن يأخذ بنواصينا إلى طاعته. اللهم حبب إلينا طاعتك وبغض إلينا معصيتك. اللهم لا حول لنا ولا قوة إلا بك. اللهم قربنا إليك ولا تبعدنا. اللهم خذ بنواصينا إلى البر والتقوى يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اجعلنا هداة مهتدين غير ضالين ولا مضلين. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم اجعل آخر كلامنا من الدنيا لا إله إلا الله، وأحسن خاتمتنا، ونسألك طول العمر على طاعتك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى، ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اجعل قبورنا روضة من رياض الجنة، ولا تجعلها حفرة من حفر النار. اللهم اغفر ذنوبنا أجمعين. اللهم
اغفر ذنوبنا وسالف آثامنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اجعل جمعنا مرحوما وتفرقنا بعده معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما يا ذا الجلال والإكرام. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.